والقرآن وجعل المراتب بين الوجيء والعجيب، والصلاة والسلام على من أمره أنزل الناس منازلهم بالخطاب الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم الأمين. وعن المسور بن محرمة ومروان قال: خرج عروة إلى أصحابه فقال: يا معشر قريش، إن أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم ما يحبون النظر إليه تعظيما له. رواه البخاري. وقال الله تعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها المسلمون، نوشي حكم علي أن أخذ بتعظيم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وأنه أمر مهتم بالشأن وختم واجب على الالتزام بالسنة والقرآن. أيها المستمعون الكرام، إن الله تعالى علمنا في كلامه سنة الكلام مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وآداب الجلوس في مجلس النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وسنة دعائه ومخاطبته، وسنة محبته وتعظيمه. وبالجملة أن القرآن بين تعظيمه وتوقيره صلى الله عليه وآله وسلم في كثير من الآيات، كما قال صاحب الجواهر البحار: ومن تأمل القرآن كله وجده طائفا بتعظيم عظيم لقدر النبي صلى الله عليه وآله وسلم. يا معشر الشيوخ والشباب، إن الله تعالى أوجب علينا تعظيم النبي صلى الله عليه وآله وسلم وتوقيره ونزلته ومحبته والأدب معه، كما قال الله تعالى في كلامه المجيد: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه أولئك هم المفلحون. وأيضا قال الله تعالى في موضع آخر: لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. أيها المسلمون، قال صاحب روح البيان في تفسير هذه الآيات: إنه يجب على الأمة أن يعظموه عليه السلام ويوقروه في جميع الأحوال في حال حياته وبعد وفاته. أيها المستمعون الكرام، قال الإمام أبو الفضل رحمة الله عليه في كتاب الشفاء بتعريف حقوق المصطفى: إن حرمة النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعد موته وتعريفه وذكر حديث وسنته وسماع اسمه